لا، السياحة الداخلية هي العمود الفقري للسياحة حاليا وفي المستقبل. ستعرفي بأنه في 2012 السياحة الداخلية بلغت 28% من السياحة إجمالا، وهذه السنة تنتظر أنها توصل 30%، ومعول عليه أن 40% من السياح ديالنا غادي يكونوا مغاربة فوق 2020. هذه مهمة جدا. يعني نحن في إطار السياحة الداخلية نحاول أن يكون هناك يعني إجراءات تحفيزية باش المغاربة يستعملوا الفنادق، ولكن كذلك هناك وحدات اللي نحن في اطار الانشاء ديالها في اطار مخطط بلادي اللي هي كتكون كذلك بمواصفات اللي كتجاوب مع السائح المغربي. كيف كتعرفوا سيد الوزير انه السائح المغربي هو يعتمد على السياحه؟ واللي عملناه، الا شفتي مثلا المحطات اللي عملنا محطه في افران موجوده الان، وكاينه محطه في ميودار شمال اكادير اللي هي غتكون واجده في اخر سنه، وهناك المحطه ديال المهديه اللي وضع الحجر الاساسي ديالها صاحب الجلاله في 2012. هي محطات اساسيه اللي هي تجاوب مع المواصفات ديال السائح المغربي اللي كيسافر كعائله، كيبغي يكون هناك تنشيط، ولكن كذلك باثمنه اللي هي مناسبه بالنسبه للجيوب المغاربه. احنا يعني نحاول ان ننشئ تقريبا 41 ألف سرير اللي كتجاوب مع الطموحات ديال السائح المغربي بالنسبه لما سميتيه يعني السياحه العائليه. طيب سيد الوزير، هي مهمه لنا على المدى القصير والمتوسط، ولكن على المدى البعيد نحن في اطار تنويع مصادر يعني السياح بالنسبه للمغرب، يعني خصوصا بالنسبه لاوروبا الشرقيه، الشرق العربي، وكذلك امريكا اللاتينيه وافريقيا الغربيه. هذه اسواق صاعده نحن في اطار تحضيري لها، ولكن هذا سيتطلب سنوات. اذا هذه السنوات ستكون للسياحه الفرنسيه يعني حصه الاسد في افق تنويع الاسواق المغربيه. شكرا سيد الحسن الحداد وزير السياحه على هذه